يلا. صلصة مال السمك تخبل، معجون، خاشوقة معجون تقريبا، هم خاشوقة كاتشب وخاشوقة دبس الرمان. بس خاشوقة شاي فلفل اسود. طبعا رارنج خليت له، ما خليت له ليمون لان الرارنج طعمه اطيب يطلع. شوية زيت، نخلطها، صارت بهالشكل. بسم الله، شوفوا الشكل قارب، يعني اول ما قربت تتحمر شكلها يصير احمر. نحطها هنا، قولي ايه. هسه تروح لصفحتنا الثانية، راح زهراء تسوي التمن. ما راح نسوي تمن احمر، خليكم ويانا. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. نجي بس شوفوا الشكل، بس شوفوا المنظر، شوفوا المنظر، شوفوا المنظر. يا الله، سلامكم. العافية. العافية. راح نخليها شوي على نار هادئة على ما يصير التمن. بسم الله الرحمن الرحيم. هسه جاهزة للأكل. جاهزة لشنو؟ للأكل. للأكل. تعال خل نصب التمن. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي سمكة من إبداعي، وهذا التمن من إبداع زوزي. شوف السمكة شلون مستوية. صل على محمد وآل محمد. فد شي والله العظيم شلون مستوية. وهذا التمن طبعا من إبداع زوزي. هذا شو زوزي. ويدك. يعطيكم العافية، انتظرونا. الصدق الصدق طيبة ولا لا؟ ها؟ والله طيبة. لا والله صدق. والله طيبة. يلا يعطيكم العافية. ها سهورة. شنو بابا؟ على كيفك؟ زهرة تقول طبخة طيبة، أنا ألها السمكة بعدها ما كملتها زهرة، كلها تكملينها. خوش؟